انت عندك هدف وكتخدم عليه، خاصك ديما تعرف بلي سي نورمال طيح وتعاود توقف قوه من الاول. اهم حاجه هي تثبت بالحلم ديالك وما تخلي حتى شي حاجه تخليك تستسلم، حيت بسبب الاخطاء كتقدر ديتيكتي المشاكل اللي عندك وتطور من راسك باش تسهل عليك الطريق. نوض حتى انت وجرب حظك باش توصل للحلم ديالك، حيت فاش كتجرب كيكونوا عندك جوج ديال لي شوا، سواء سواء لا. اما فاش ما كتجربش وكتبقى في بلاصتك كيكون عندك ان سول شوا اللي هو لا. وقف في لو بوين دو ديبار ديالك وعينيك على الهدف اللي باغي توصل ليه، وخرج جميع الموارد اللي عندك يقدروا يعاونوك. انا متاكده عندك بزاف ديال القدرات غادي يبانوا لك اون فوا غادي تبغى. الحياه قصيره بزاف، هادشي علاش خاصنا نبروفيتيو من كل دقيقه ونعيشوها كوم يلو فو، حيت الا بقينا خايفين وكنتسناو شي نهار غادي نبداو غادي تلقى اعوام دازت وانت مازال كتسنى. Hello les amis, j'espère que vous allez bien. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في une nouvelle vidéo sur la chaîne. Alors اليوم ça sera une vidéo routine capillaire. فغادي نعرفوا في هذا الفيديو اسباب تساقط الشعر، العلاج ديالو، وغادي نبارطاجي معكم حتى لا روتين ديالي. فسي vous êtes intéressé خليكم معايا حتى لا فان د الفيديو. الا كان شعرك ما كيطوالش، كيطيح، كيتقصف، ولا كتسمعي فيه الصوت ديال الجفاف وانتي كتمشطيه، فما تخلعيش. عرفي بان شعرك خاصو غير اون بيريود ديال العلاج وديال التهلا، وان شاء الله غادي يولي مزيان. سوف فاش عاد غادي نبداو هاد المرحله، خاصك تعرفي بلي راه كاينين جوج ديال الحوايج، سواء مشاكل داخليه سواء مشاكل خارجيه. نبداو بالمشاكل الداخليه. المشاكل الداخليه خاصك ضروري تشوفي ان ميدسان اللي غادي يوصف لك واحد لو بيلان اللي خاصك ديريه باش تاكدي بلي كلشي عندك مزيان. اول حاجه هي لا فيتامين دي، خاصك تاكدي بان لا فيتامين دي عندك مزيانه في الكور وما ناقصاش. ثاني حاجه هو لو فير او الحديد، خاصك تاكدي بان الحديد عندك مزيان في الكور ديالك، والتحليله ديال الفيريتين اللي هي ديال خزان الحديد كتكون قل من 50. ثالث حاجه هو لي كوادر، ما خاصش يكون عندك ان بروبليم في لي كوادر ولا يكون عندك طالع ولا هابط في لو كور. دونك خاص يكون هادشي كامل الي نورمال وما يكونش عندك ان بروبليم ديال الامتصاص في الامعاء. ثم اننا خصنا نبعدو كاريمون على ستريس، لانه كيطلع لينا ماده لا كورتيزون في لو كور مما يؤدي الى انتاج لا سورينال اللي اللي هما واحد الغدد كيكونوا فوق من الكلي، كيديو انها تكاسل وكينشف الجسم كيطيح الشعر. الا الحمد لله خرجوا لي زاناليز كاملين مزيانين، ستاتير كو ما عندك حتى شي مشكل داخلي، وهنا غيبدا العلاج الخارجي ديال الشعر. العلاج الخارجي ديال الشعر فهو علاج شويه صعيب و سا برون دو طون. علاش؟ حيت خاصك بزاف ديال الصبر، تكوني مثابره وتكوني باغا توصلي لهذاك الريزولطا اللي باغي توصلي ليه. علاش؟ حيت العلاجات ديال الشعر جينيرالمون ما كيطراوش ما بين ليلتين وضحاها. ستاتير بديت انا ان تريتمون اليوم، غدا غنتسنى انا شعري غادي يطول وغادي يولي مزيان وصافي لو بروبليم اي ريزولو. الوغ كو لا، لي بروبليم ديال الشعر هما دي بروبليم اللي خاصهم بزاف ديال الوقت وبزاف ديال الصبر باش يقدر يبان لك لو ريزولطا. اول حاجه كنبداو بها هي لا بلاك. كتضربي على لا بلاك، ما كتعاوديش تدوري بها كاريمون، حيت لا بلاك سي بارمي الحوايج اللي كيخرجوا فريمون على الزغبه وكيخليوها تهرس، ديك السخونيه المجهده من الفوق ومن التحت على الزغبه، دونك كتهرسيها كاريمون. دونك لا بلاك ممنوع. ثاني حاجه تبعدي من كاع لي برودوي الشيميك، لي برودوي المسرطنه سورتو، السلفات، البارابين، السيليكون، هادشي كامل تبعدي عليه. ميم لامونياكس باغا ديال الشعر، تمشي يقولك راسك ديري لاماج، هادشي كاريمون ما تحاوليش تفكري فيه. ثالث حاجه كيف قلنا اللي هي التصياب ديال الشعر، لي برودوي شيميك ان جينيرال ما تحاولي ديري حتى شي حاجه شيميك لشعرك، وتتبعي لا روتين اللي نتيا غادي تبدايها باش كومسا توصلي لان ريزولطا ساتيسفيزون واللي غيعجبك بيان سور. اول حاجه غادي نبداو بها الا بدينا العلاج الخارجي ديالنا هي لاليمونطاسيون، وبارمي الحوايج اللي مهمين هو الماء. خاصنا دائما نكونوا كنشربوا كميه كافيه ديال الماء باش الشعر ما يكونش عندنا ناشف ولو كور اون جينيرال ما ينشفش لينا. ثاني حاجه غير خصنا واحد لي زاليمون اللي هما مهمين لو كور، مهمين سورتو للشعر، اللي هما الحديد تلقاوه في العدس، البروتينات الحيوانيه تلقاوهم في اللحم الابيض، لوميغا 3 تلقاوها في الحوت، الزنق، هادشي كامل مهم
بزاف للشعر. دونك خاصنا اون تري بون اليمونطاسيون اللي تقدر تعاونك باش ما يكونش عندك مشكل، وان شعرك يلقى كاع المواد اللي غادي يحتاجها في هاد لا بيريود ديال العلاج. الوغ نعاود لكم دابا على ليكسبيريونس ديالي مع شعري. الوغ حتى انا كان عندي ان فري بروبليم ديال الشعر، وكنعيق بزاف ما كيطوالش، كان شعري فريمون قصر بزاف، كنت قطعته وما بقاش مازال بغا يطوال. كان عندي مشكل انه كيطيح، كان كيطيح لواحد الدرجه لا تصور، يعني ماشي ديك الطيحه اللي نورمال، باسكو نورمالمون الشعر كيطيح من 45 حتى ل 200 ضربه باغ جور، هذه هي لا نورمال. والا ديباسا عاد كتدخلي في الخطر، مي انا كنت دائما كنديباسي ودائما كان عندي الخطر. شعري كنت دائما عارفه بلي عنده شي مشكل، كسوا مشكل برا مشكل داخل، المهم كاين شي مشكل. فهنا علاش خديت لا ديسيزيون، مشيت عند ديرماتو، شافت شعري قالت لي جينيرالمون الي بيان هادي فاش خرجت لي لي زاناليز درنا ان بيلون تي بيان الحمد لله كلشي مزيان، ما عندي حتى شي اشكال ديال لي زاناليز. اي بي بديت العلاج الخارجي. انا واحد السيده اللي عندها ان بروبليم داليمونطاسيون، باش نجيكم الصراحه ما كناكلش بزاف ديال لي فيتامين، ما كناكلش الخضره، ما كناكلش لي ليغوم، اي دوكو جيتي اوبليجي انني نقلب على دي فيتامين اللي نعاون بهم لو كور ديالي، حيت كاينين دي زاليمون اللي انا ما كنقدرش ناكل، واخا كنحاول ناكلهم ما يمكنش. دونك هنا فين بديت كنقلب بديت كنسول اي تو، ولقيت باللي كاين واحد لو كومبليمون اليمونتير اللي كيطول الشعر، كيقاد لي زونغ، باسكو جات فاري كانوا كيتهرسوا ليا بزاف، اي دوكو قلت غادي ناخذو وغادي نجرب. فهو فوركابيل هو هذا. دونك خديتو بديت ليوتيليزاسيون ديالو جو كخوا داك العام. نورمالمون كتاخذ 2 جيلول باغ جور. دونك فاش بديتو عطاني ريزولطا جو كخوا في شي 1 موا اي دمي بحال هكاك. دونك انا كناخذ لو تريتمون ديال 3 موا. في 1 موا اي دمي كيبان لك لو ريزولطا، كيبان لك شعرك ما بقاش كيطيح كوم افون. انا كان عندي مشكل ديجا، كنت فاش كندوش كنمشط شعري بالمشطه، الوغ الحاجه اللي ما بقيتش كندير دابا، باسكو عرفتي كيفاش كنت كنخرج المشطه هامره بالشعر. دونك حاولوا الا كنتو الا كان شعركم كيتهرس ما تمشطوش كاريمون شعركم في الدوش، ولا كاريمون هو فازك، باش كمصا تهناو من هذا المشكل وما يبقاش عندك داك المشكل ديال ان شعرك كتقرديه من النص. الوغ نكملوا بور فوركابيل. دونك فيه 180 جيلول كيدوز ليك 3 موا. كيف قلت لكم انا فاش عاد خديتو لا بروميير فوا بعثت لي النتيجه في 1 موا اي دمي. من وراها سولت لا فارماسي وقالت لي اون فوا تكملي 3 موا خاصك تحبسيه. قلت ليها واش الا حبستو غيعاود يطيح ليا شعري؟ لا ريبونس كانت وي، حيت هذا ان تريتمون اللي خاصك تاخذي 3 موا، تحبسي 3 موا وتاخذي 3 موا اكسيتيرا. فاش انا كناخذو ايفيكتيفمون شعري ما كيبقاش يطيح، ماشي ما كيبقاش يطيح كاريمون، مي كينقص بزاف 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 الطيحه اللي كمل كيطيح. حيت انا كان عندي ان بروبليم لدرجه اني فاش كنكون ناعسه كنفيق المخده ديالي كنلقاها فيها الزغب. فاش كنكون جالسه في الخدمه فوق من البيرو كنلقاه دائما عامر بالزغب. في لافواتور دائما هذيك المخده اللي من ورا ظهري فيها الشعر. يعني عندي ان فري بروبليم ديال تساقط الشعر، راح ليا شعري بزاف. الوغ لا فيريتي فاش بديت فوركابيل كانت بامي الحوايج اللي عاونوني بزاف. هادشي علاش جو فولي بارطاجي افيك فو هاد لانفورماسيون، حيت عارفه بلي كاينين بزاف ديال البنات عندهم ان بروبليم ديال تساقط الشعر وشعرهم ما كيطوالش ليهم، اي سورتو الطول. انا كان معقدني الطول حيت كنكره الشعر قصير، وفاش كنت قطعته سيتي الكوفوره كتحيد ليا لي بوينت ونقصاتو ليا فريمون بزاف. بقيت عليا تيغسل نقص لها تيغسل تحيد لها تيغسل تحيد توصلنا هنا اي وما جبنيش وما جاش معايا اي سي با موا. دونك شحال وانا كنداويه باش يطوال، ما خليت ما درت لي زويل، زدت الفلفله، زدت هادي داكشي طبيعي، وفريمون داز بزاف ديال الوقت وما داواش. هادشي علاش اون فيت مشيت عند الميدسان وتاكدت بلي ما كاين حتى شي مشكل. مي لا فيريتي فوركابيل عاوني بزاف وفي مده قصيره اللي هي 1 موا اي دمي. دونك الا كان عندك ان بروبليم فكننصحك فيفمون فوركابيل، حيت سي فريمون شي حاجه اللي غادي تعاونك وغادي تعاونك بزاف بزاف بزاف. كما قلت لك ما خاصكيش تفوتي 2 جيلول باغ جور، سواء تاخذيهم مجموعين سواء تاخذيهم فرقين. انا كناخذ 2 من ورا الفطور. و شنو اخر بور فوركابيل. دونك فوالا سي تو. سينون كندير اوسي واحد الرشاشه نيوكسيديل. دونك صراحه حتى هي زوينه بزاف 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 بور لو بري ديال فوركابيل. فكناخذ لو تريتمون ديال 3 موا ب 317 درهم.
من بيوتي مول، راه ان سيت سور انترنت. سينون بور نيوكسيديل حتى هو بصراحه الي توب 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 توب. ورديت البال كاينه اون غراند ديفيرونس. الوغ في الاول انايا فاش خديت فوركابيل تحمست، قلت صافي فوركابيل زوين، انايا غادي نوتيليزيه غادي يعاونني بزاف وهادي ايتيليزيتو وعجبني سورتو فاش عطاني ريزولطا دغيا في الاول. دونك ابري فاش بديت كندير دي ريشيرش لقيت بلي كاينه الرشاشه ديالو، مشيت خديتها جو شي 317 لا هو اللي 317 هي غتكون بشي 250 شي حاجه بحال هكا، جو مابيل با دو بري. الوغ خديتو من وراها كندير شاك جوغ 10 رشات، ما دارت ليا فريمون حتى شي حاجه. سيتي لو ريزولطا ديال فوركابيل جيلول ما كاين عليه حتى شي اضافه واحده اخرى. دونك صافي حبستها ما بقيتش كناخذها، وبقيت عاوتاني كنقلب وكنسول. وابري بروبوزات عليا ما سيغ هذا، دونك تيستيتو ولا فيريتي عجبني كوم با بوسيبل. كيعطيك واحد ليفي اللي زوين، وكتردي البال بان كاع البلايص اللي عندك خاويين في شعرك كيعمروا ليك. دونك الا كان عندك ان بروبليم ديال الخويات في الاول، شعرك ما كيخلفش ليك، كنصحك بهذا 10 ديال الرشات باغ جور. وتفكريني لا فيريتي الي سوبر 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 توب. كتجربيه. دونك هذه غير القرعه الاولى ديالي تقريبا قريبه تسالي، مي لاحظت فرق كبير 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 في ليوتيليزاسيون بلوتو ابري ليوتيليزاسيون. كاين 2% pour les femmes و je crois 5% pour les hommes، مي لا فيريتي الي سوبر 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 توب، وكيستاهل انك تجربيه وكيستاهل انك تشريه باسكو فريمون كيعاون بزاف كيخليك تردي البال باللي راه كاين واحد لا ديفيرونس ما بين افون اي ابري. وهذه هي اكثر حاجه كتحفزك بور لي برودوي ولا بور باش تكملي في اي حاجه. فاش كيبان لك واحد الريزولطا كتقولي فوالا راه داكشي اللي كندير راه مزيان راه صحيح راه نكمل. الوغ هذه ما روتين بور لي برودوي اللي كنعاون بهم. سينون كندير مره دي بان دو زويل لشعري، كندير زيت اللوز لاغاسين ولا زيت الحشيش. هاد جوج زيوت صراحه زوينين بزاف، سورتو زيت الحشيش كنشقق بها شعري. وفي لا لونغور ديال الشعر كندير ويل دو كوكو، كنجمع شعري وباش ما تخليش الزغبه حتى تشرب هذا الزيت بزاف وتولي رهيفه وتهرس لك دغيا ولا تقطع لك دغيا. انا ما كنخليهش بزاف، الا خليته كنخليه 20 مينوت لو ماكسيموم سينون سي انتر 15 et 20 مينوت. ما عمرني ما ديباسيت لي 30 مينوت. الا كاع نسيتو كنت كدير شي حاجه ف 30 مينوت لو ماكسيموم، مي لا بليبار دو طون سي انتر 15 et 20 مينوت. وكنغسلها حيت انا عندي الزغبه خفيفه ورهيفه، دونك ما كنبغيش نكثر ليها الزيت. مي صافي فريمون لا ديفيرونس. وخاصك تاكدي بان الزيوت اللي كديري هما زيوت طبيعيه 100%. انا كناخذهم عند اون امي اموا هناء، داير غنخلي لكم لاباج ديالها في صندوق الوصف. لا فيريتي لي برودوي كاملين اللي كناخذ من عندها اي سون ناتورال 100% مصايبين على اليد. دونك كو سا سوا زيت الحشيش ولا ويلد كوكو ولا زيت اللوز كنكون متاكده بانني كندير للشعري دي برودوي ناتورال 100%. دونك هاد الحوايج حتى هما عاونوني بزاف. سينوم اللي هضرنا على تو سكي ناتورال، غادي نبارطاجي معكم واحد الوصفه اللي فريمون ناجحه وزوينه بزاف. صوف كو الا كان عندك ان بروبليم ديال الشيب ولا عندك في العائله ان بروبليم وراثي ديال الشيب فما كنصحكش بها. هاد الوصفه هي الماء البصله، كتاخدي بصله حمراء كتحكيها مزيان ومن بعد كتشدي هذيك البصله كتعصريها باش كتخرجي منها الماء وكتشقي به لاغاسين ديال شعرك كامله. كتخليها واحد شويه وابري كتدخلي الدوشي. صافي كتبقى فيك الريحه واحد شويه، تقدري ديري الزعتر ولا ديري اي حاجه. و ابري صافي كتبان لك لا ديفيرونس، فريمون كتبان لك لا ديفيرونس في شعرك ابري لا بروميير ايتيليزاسيون. انا درتها جو كرو شي اون فوا ولا دو فوا، مي اون فوا كيبانوا لي شي زغيبات ديال الشيب حبستها. كيف قلت لكم الا عندكم ان بروبليم ديال الشيب ما ديروهاش كاريمون باسكو سا ديكلونش الشيب. سينون غادي تقلبي على ان برودوي اللي غيكون سون سيليكون سون بارابين اي سون سولفات. فابري غادي تبداي تغسلي به وغادي تحاولي تتبعيه. وإلا كنتي كديري ان ديميلور ما تقيسيش لاغاسين كاريمون بالديميلور. لو شامبوان كيدار على لاغاسين كتحكي مزيان لاغاسين بوندون واحد الوقيته
ابخي كتكبي عليه الماء، كتغسلي شعرك مزيان على حساب واش كديري كوش وحده ديال الشامبوان ولا دو. انا كندير وحده. ابخي غادي تاخدي دي ميلور وغادي ديريه غير في لي لونغور ديال الشعر، غتخليه 2 مينوت ومن وراها غادي تغسليه مزيان، ما تخليهش كاريمون في الشعر، وغادي تمسحي وغادي ديري الفوطه ديالك. ابخي غادي تنشفي شعرك وغادي تمشي نورمال. بوغ تنشف ديال الشعر حاولي لو ماكسيموم تحيدي منه الماكسيموم ديال الماء بالفوطه، عاد من وراها تنشفيه من بعيد بالسوشوار وما تعطيهش سخونيه بزاف. لا بلاط نو ايفيتي حتى يبرى لك شعرك، وهذيك الساعه تقدري ديريها دو طون زاوط. اي دايوغ بغيت ندير معكم واحد لينبوكسينغ، دونك عاد درت واحد لا كوموند من لو سيت توريس ماروك. الوغ غادي نبارطاجي معكم. خديت واحد ليسور اللي فريمون زوين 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 بزاف. دونك تيستيشو ديجا، كان عند ما سور، دونك صافي شي ان اي دمي وانا اشاك فوا عطيني ليسور اري ندير ليسور اري هادي، ودابا خديتو. دونك سي فريمون توب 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 بزاف. دونك هو ديال سولاك سوف كو انا خديتو من عند لا مارك توريس، دونك جو كخوا كيديروا لي دو. غادي نخلي لكم لو سيت انترنت ديالهم حتى هما في لا بار دانفو. الوغ بوغ هاد ليسور هو زوين، ما كيضرش الشعر باسكو فيه ويل دو جوجوبا. دونك انايا صراحه هاد لا بيريود كامل اللي كنت كندير فيها هاد لي برودوي ما كنتش كاريمون كنصايب شعري. مي الا كان باغ اكزومبل شي حاجه اللي كانت عندي شي حاجه اللي فريمون مهمه كنت كندير دي روتوش خفاف فريمون خفاف، وصراحه ما اثرش لي على شعري والحمد لله بقات لا كاليتي ديال الزربه مزيانه. الوغ هو باش عجبني كيجي بحال هكا واحد البوشيت ديالو اللي تقدري تهزي معاك الا كنتي باغ اكزومبل مسافره ولا عندك شي حاجه. دونك كيجي هكا مع البوشيت ديالو، دونك وصغير تقدري ديريه في لافاليز، تقدري ديريه في اي حاجه. دونك ها هي دايره بحال هكا لاكلاد، فيها بزاف ديال لي نيفو، كتقدري بيان سور تموديفي لي نيفو على حساب اشنو بغيتي. اي كي قلت لكم فيها ويل دو جوجوبا، ولا فيريتي ما اثراتش لي على شهري. واخا جو بريسيز بيان كو انا ما كنتش كنديرها شاك جور وما كنتش كنديرها دائما ابخي لا دوش، وكنت كنديرها فريمون رارمون. دونك اون اي بيان داكور. خديت اوسي من عندهم واحد لو بابيليز، هو هذا حتى هو زوين بزاف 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 بزاف. حتى هو فيه ويل دارغان وما كيضرش الشعر، والسخونيه اللي فيه ماشي ديك السخونيه اللي كتهلك لك الشعر ديالك. دونك انا حليته حيت صايبت به الصباح. كيجي على هذا الشكل هذا، صافي هو ما فيهش باش تموديفي، فيه غير لا توش مارشاري. الدواره ديالو حتى هي هكا كتجي زوينه كبيره، دونك كتخرج لك لا فورم ديال لا بوكل زوينه. وفيه البريز بيان سور طويل، يعني تقدري الا كان عندك ان بريز بعيد راه كتبرونشيه وكتخدمي به. هادشي اللي خديت تو سكي كابيلير. سينون خديت واحد لو كود كور اللي بغيت نبارطاجي معكم واخا ما عنده حتى شي علاقه بلا فيديو. الوغ هادي هو مصلوح، مي دي فوا كنكون فريمون زربانه وما عنديش الوقت انني نبونشي المصلوح ونجيب لا طابل ونحطها ونعاد نغوباسي. دونك شفت هادي وعجباتني لا فيريتي، اي تري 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 براتيك. كتشديها كتحليها كديري فيها الماء وتقدري تغوباسي اي حاجه بغيتي تغوباسيها وهي واقفه. دونك كندير لا شوميز ديالي في السانتر وكنغوباسيها ديريكتومون بمالي مرتاح، كندير فيها غير شويه ديال الماء وصافي. الوغ غادي نحلها ونرجع لكم. فوالا الوغ كتجي حتى هي على هذا الشكل، حتى هي البريز ديالها طويل كتقدر تبونشيها وتجي تقاد المسائل ديالك. الوغ فيها هاد المشطه، سينون كتقدري تحيديها باش تبقى عندك غير هادي ديريكتومون. هنايا كتشوف لو نيفو ديال الماء، وفيها هاد اليد هادي باش كتجيك ساهله باش كتروباسي هذاك الشيء اللي بغيتي. اون فوا كتبرونشيها، هادي هي توش مارشاري ديالها باش كتخدميها كتشعل فيها واحد البوله حمراء. ابخي باش كتعمري ليها الماء كتحل من هنايا وكديري فيها الماء. ابخي كتسديها صافي كتبرونشيها وكتشعليها وكتروباسي المسائل ديالك فيت في فريمون فيت في
وها هي لا شوميز ديالك ولا اي حاجه بغيتي تلبسي واجده وناضيه. هنا غادي نسالي لا فيديو ديالي، كنتمنى تكون عجباتكم اي سورتو نفعاتكم. الا حتى نتوما عندكم ان بروبليم ديال الشعر بارطاجيو معنا لي زيكسبيريونس ديالكم في لي كومونتير، وإلا كنتو جداد عاد غادي تشوفوا القناه ما تنساوش تابيو على سابوني وتفعلوا الجرس باش هكا يوصلكم كاع الجديد اللي كنحط في لاشين. اي سينون تري تري بون جورني ا فو، باي باي.